اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت ملك السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت الحق وقولك حق ولقاؤك حق، والجنة حق والنار حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق والساعة حق، وأنت الله الرؤوف الرحيم. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، وقنا شر ما قضيت. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم أسعدنا بتقواك واجعلنا نخشاك كأننا نراك. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وأن تغفر لنا وترحمنا، وإذا أردت بقوم فتنة فاقبضنا إليك غير مفتونين. اللهم لك الحمد أن بلغتنا العشر الأواخر من رمضان، اللهم لك الحمد ولك الشكر. اللهم كما أنعمت علينا ببلوغها فأنعم علينا بقيام ليلة القدر. اللهم وفقنا لقيام ليلة القدر. اللهم اجعلنا ممن يقومها إيمانا واحتسابا فيغفر له ما تقدم من ذنبه يا رب العالمين. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، برحمتك نستغيث فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأصلح لنا شأننا كله يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الطول والإنعام. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم يا قاضي الأمور ويا شافي الصدور، نسألك كما تجير بين البحور أن تجيرنا من عذاب السعير وفتنة القبور ودعوة الثبور يا عزيز يا غفور. اللهم يا ذا الأمر الرشيد والحبل الشديد، نسألك الأمن يوم الوعيد والجنة دار الخلود مع المقربين الشهود الركع السجود. إنك غفور ودود وإنك تفعل ما تريد. اللهم إنا نسألك فواتح الخير وخواتمه وجوامعه وأوله وآخره وباطنه وظاهره، والدرجات العلى من الجنة، والدرجات العلى من الجنة. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وإخواننا المسلمين من النار برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح واحفظ أئمتنا وولاة أمورنا، وأيد بالحق إمامنا وولي أمرنا. اللهم وفقه لما تحب وترضى، وخذ بناصيته للبر والتقوى، وهيئ له البطانة الصالحة. اللهم وفقه وولي عهده إلى ما فيه صلاح البلاد والعباد، وإلى ما فيه العز للإسلام والمسلمين. اللهم اجمع كلمة المسلمين على الحق،
الحق يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل في هذه العشر جمعا لكلمة المسلمين ووحدة لصفوفهم على الكتاب والسنة يا ذا العطاء والفضل والمنة. اللهم احقن دماء المسلمين، اللهم أنج المستضعفين من المسلمين في كل مكان يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل في هذه العشر شفاء من هذا الداء ورفعا لهذا البلاء عن بلدنا وعن المسلمين وعن العالمين أجمعين يا رب العالمين. اللهم اكشف الغمة، اللهم اكشف الغمة عن هذه الأمة يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الطول والإنعام. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا ولوالدينا وجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم لا تفرق جمعنا هذا إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل متقبل مبرور يا عزيز يا غفور. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا وتول أمرنا، واختم بالصالحات أعمالنا وبالسعادة آجالنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. وصل اللهم وسلم وبارك على إمام الحنفاء وسيد الأصفياء وعلى آله الشرفاء وصحبه النجباء والتابعين ومن تبعهم بإحسان ما دامت الأرض والسماء.